عسلامة عسلامة، شنو حوالكم؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير وصحة يا ربي. جيتكم اليوم بحاجة جديدة كالعادة، حبيت نعمل عليكم طلة ونوريكم وين ماشيين اليوم. باش نعملوا دورة تعمل 66 كيف هكا نفرهدوا على رواحنا كيما قلت لكم كالعادة. نمشيو نبدلو الجو وحتى نتمشاو والا نخرجوا نعملوا دورة صغيرة قريبة للدار ونروحوا نفرهدوا على رواحنا. خلينا ديما نكونوا ايجابيين، نبعدوا على الطاقة السلبية ونعديو نهارنا كله طاقة ايجابية. كما قلت لكم حاسيلو خارجين نعملوا في دورة صغيرة، الدنيا بدات تظلام وبعد نعملوا قهوة ونروحوا كالعادة. اليوم حبيت نعمل بكم دورة صغيرة في سيدي بوسعيد وبعد المرسى ونوريكم وين باش نعملوا قهوة hop direct ونروحوا. كما قاعدين تشوفوا راهو نفس الفيديو هو بيدو، راني كي نلقى فرصة هكا نصور لكم. لهني الصفصاف ما شاء الله معبية بالدنيا، معبي المرسى، ما تلقى كيفاش اللي قاعد يشري واللي قاعدين في القهوة واللي قاعدين يدردشوا واللي يشريوا في ال glace. حسيلو ما شاء الله ما تلقى كيفاش تتعدى tellement الدنيا معبية والعباد الكل قاعدين خارجين ويحوسوا. تاهو مادام سيف الناس الكل تخرج ما تقعدش في الدار والدنيا سخونة برشا. حسيلو لهنا صورت لكم الصفصاف وين العباد شادين الصف ويشريو كما قلت لكم. وفما برشا نصابة، اللي جايب اكسسوار باش يبيع واللي جايب الالعاب للصغار. بلاصة ما شاء الله عامرة، تحس روحك مطمئنة حتى وكان تخرج وحدك وتعمل دورة تحس روحك مرتاحة وتجدد طاقة. هكا تمشينا وعملنا دورة وقاعدين على نفركسوا على بلاصة مزيانة نقعدوا بها، مستانسين ببلاصة العادة. احنا عندنا بلاصة نقعدوا فيها عائلية وفارغة، معناها تبدا نظيفة. حبينا نبدلوا اليوم ونبدلوا البلاصة. حسيلو هكا قاعدين نتمشاو هيك هوا هكا. انا قلت ديما ما نحبش نغفل عليكم، نحب ديما نجيكم حتى فيديو صغير خفيف ما فيه حتى شيء، هاكا نجي نعمل عليكم طلة. هذه هي المرسى، كل مرة نجيكم ببلاصة مزيانة من تونسنا البيت. قعدنا في القهوة هذه هاكا وريتكم أنا، قعدنا في القهوة الوين بولفار مقابلة الكياس ومقابلة الدنيا الكل وفي الهواء الطلق وحاسيلو. بلاصة مزيانة وتعمل 66 كيف محليها même pas، معناها نصيف ساعة ما قعدناش برشا وقمنا هاكا قصدنا ربي باش نعملوا دورة صغيرة، باش نعملوا دورة صغيرة في المرسى ومن بعد نطلعوا سيدي بوسعيد و hop direct نروحوا. كما قلت لكم نفرهدوا على رواحنا، نبدلوا شوية جو، نجيكم كان بالطاقة الايجابية، ونشجعكم باش نتوما زاده تتشجعوا وتقوموا وتخرجوا حتى تتمشاو، مش بالضرورة تقعدوا في قهوة. ميسالش نقعدوا مرة نقعدوا في قهوة، مرة نتمشاو على البولفار، مرة نقعدوا على الشط، نعملوا حويجه في الدار ونهزوا معانا، هاكا مرة نمشيو للبحر كيف كيف. انا كي لاحظت وانا خرجتي والله كيما نحكي معاكم خرجتي الكل راهو même pas من المفيد، ريت نص ساعة انا نتفرهد فيها ونعمل فيها جو، وكي نرجع للدار ما شاء الله نرجع في forme وهكا نحي برشا stress نتاع نهار كامل. وخاصة توا عاد رجعت نخدم كهو نروح معناها نبدا تعبة ماذا بيا هكا في الليل نعمل نصيف ساعة نخرج ندور، نشوف وجه ربي ونروح. لهنا طالعين direction سيدي بوسعيد كما قلت لكم باش نعملوا دوره على ال rond-point هكا ومن بعد نروحوا كما قلت لكم. حتى احنا مع بعضنا هكا في الكرهبه نعملوا جو ونعملوا تصويرات، تي حتى واحد كي يعمل فيديو كما هكايا انا نشيخ ونعمل جو. وهذا الفيديو متاعنا كان لليوم، ان شاء الله يا ربي ينال اعجابكم. كانك انت اول مرة تدخل تتفرج في القناة بربي شاركوا، ما تنساوش الاشتراك وكتبوا لي تعليقاتكم. قاعدة نحس اللي فما تحسن خير بالعادة، فما ناس هكا نحس قاعدين يتفرجوا فيا بالحق ويشجعوا فيا، يعطيكم الصحة. وان شاء الله يا ربي انا نوعدكم من حسن الى احسن، ونحاول قد ما نقدر نحسن في الفيديوهات متاعي. هاكا على قد ما نقدر، وكل ما نخرج راني ما ننساش باش نصور لكم. واكتبوا لي كان تحبوا بلاصة معينة ولا نحكيو على حاجة معينة، ميسالش اكتبوا لي في التعليقات، احكيوا معايا، بربشوني ميسالش. كهو ريتو ما شاء الله من تمشي الدنيا عامرة، وكما قلت لكم ما شاء الله معبية الدنيا، الناس الكل تحسهم خارجين، الناس الكل تحسهم يتفرهدوا. على فكرة لاحظت اوت الدنيا معبية أكثر من جويليا، في جويليا شوية شوية مش برشا، ممكن أغلب الناس خذت كونجياتها في اوت يخرجوا. وبربي اللي مشيت لبلاصة مزيانة ماذا بينا تكتب لنا، خلينا نفيدوا بعضنا، هاو كان نفيدوا نستفيدوا الناس الكل، وبالك شي واحد تعجبه البلاصة يمشي لها، هي الصغيرة ويمشي لها. هذا كان فيديو لليوم، باي باي.